حبايب قلبي عاملين ايه؟ ده الجزء الثالث معاكم بقى من المتحف المصري. ده الدور بقى اللي فوق. انا كنت صورت لكم الدور اللي تحت كله. طبعا الدور اللي فوق مختلف تماما. المجوهرات كلها بتاعه الملوك. بصوا ما شاء الله تبارك الرحمن، جميلة جدا جدا. وهتشوفوا برضو معانا المومياوات والتوابيت وكل حاجة بتاعتهم في الدور اللي فوق. هو ما شاء الله كبير جدا. ده كده المتحف دوت اللي هو الصغير، لكن لسه بقى اصور لكم، اعمل لكم جوله حلوه كده في المتحف الكبير. بصوا التوابيت والمومياوات اهي موجوده. بصوا ما شاء الله. هسيبكم بقى تتفرجوا كده براحتكم، وهتشوفوا دلوقتي المجوهرات برضو كلها.